السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد و ان نوفو كونسيبت. اليوم إن شاء الله اختاريت ندير لكم واحد الكونسيبت جديد، واخا إلي أوغ دو سوجي ان بو، يعني خارج عن السوجي ديالنا اللي كنخدمو موالفين نخدمو به، يعني الفيديوهات ديال القراية ولي كور أكاديميك ماجسترال إكسيتيرا. اليوم اختاريت هاد الفيديو نديرو لواحد الفئة اللي الفئة اللي كتقول لك انه ما كاينش ما يدار. الفئه اللي كتقول لك ما كاين ما يدار، انا غادي نقرا تنشد الدبلوم ديالي وما غادي ندير حتى شي حاجه موازيه نستافد منها اولا نعاون بها راسي. دونك هذا الفيديو موجه لديك الفئه خصوصا، كو سوا انت كنتي طالب اولا كنتي ديجا ديبلومي اولا كنتي هذا ما سعفتكش الحظوظ ديالك تكمل القرايه ديالك. هذا الفيديو راه موجه ليك. الوغ في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الناس اللي كيعجبهم الويب وباغيين يبداو شي حاجه وما عارفينش منين يبداو. الويب كيانتريسيهم بزاف، ما عارفينش اش من قنت غادي يشدوا فيه، عندهم مشكل اولا كيقولوا ما عنديش الماتيريال، خصني هذا. الوغ هذا الفيديو موجه لكم، بقاو معايا حتى الاخر ان شاء الله. دونك هاد الفيديو بعنوان سو لو تيتر ديال ويب ديمنشنز. غادي نديروها اليوم بالانجليزيه حيت نظرا لان هذا الموضوع الاصول ديالو اولا لي زوريجين ديالو راه جاونا من دي زوريجين اترونجير، يعني ما غاديش تلقى مثلا تكتب شي موضوع تلقاه بالفرنسيه اولا هذا غادي تلقاه بالانجليزيه. تري بيان. الوغ هذا هو اللي خلاني نديرو انا حتى انا بالانجليزيه. دونك نبداو على بركه الله. So, web dimensions. The web is a blessing. يعني أن الويب راه نعمة، واللي يعرفو يستافد منه راه غادي يستافد منه ويدخل منه. Good. So, contents. What is the web? Firstly, غنبداو بلا ديفينيسيون ديال الويب. شنو هو؟ منين جانا الكونتكست هيستوريك ديالو، يعني امتى ظهر الويب واحد بحال واحد النعمه اللي ظهرات وخدات معها بزاف ديال لي دوني، بزاف ديال لي ريسورس باش تعطي اكثر. très bien. Secondly, we will see the web as another world. Thirdly, web and digital business in Morocco. And finally, we will see what should a beginner do to start. يعني واحد المبتدئ، واحد ديبيوتون، كيفاش غادي يبدا يلقى راسو في داك الشيء اللي كيرتاح فيه في الويب. دونك حيت الويب بحال العالم ديالنا. دونك راه الويب وعالم حتى هو بحال العالم ديالنا. انت كتقرا كدير باش تلقى واحد الخدمه اللي غادي ترتاح فيها. الوغ راه حتى الويب ما غاديش يجي شي واحد يقول لك باللي ما لقيتش حتى شي حاجه اللي مناسباني. ضروري تكون شي حاجه، حيت كما غادي تلقى حرفه مناسباك في العالم الحقيقي ديالنا، يقدر تلقى حرفه تما مناسباك وكتناسب الميولات ديالك وعلى حساب داك الشيء اللي كتبغي انت. تري بيان. So what is the web or the internet? The web or World Wide Web, W3, is basically a system of internet servers that support specially formatted documents. The documents are formatted in a markup languages called HTML, hypertext markup language, that support links to other documents as well as graphics, audios, and video files. This means you can jump from one document to another simply by clicking on hotspots. Not all internet servers are parts of the World Wide Web. Alors, ils ont dit قالوا بلي ان الويب اولا الورلد وايد ويب هذه هي السميه الكامله ديالو. بحال قلتي الويب هو واحد الاختصار ديال هذه السميه. is basically a system، هو واحد النظام ديال الانترنت، حيت كما قلتي الويب حيت كتسمى انت بالويب الانترنت هو واحد السيستم كبير على الويب، والويب هو واحد السيستم ان بو انتيغري دون السيستم ديال الانترنت، يعني واحد السيستم اللي مدمج
في الانترنت مع الانترنت سيرفرز، يعني مع الخوادم ديال الانترنت that support specially formatted documents، يعني اللي تيكونوا فيه اش تيكون فيه لي دوكيومون، دوكيومون اللي كتلقى مثلا انت واحد الصوره، واحد التصويره، واحد البيكتشر، واحد الدوكيومنت، واحد بي دي اي فايل، مثلا واحد الدوكيومون بي دي اف، واحد اوديو، واحد الفيديو، واحد سينز، اي حاجه كتكون فيه. très bien. The documents are formatted in a markup languages called HTML. alors باش تاخد انت واحد الدوكيمون ديالك مصورو، او لا واحد لا فوتو ديالك مصورها، او لا واحد تكست باغي تحطو في الانترنت، او لا باغي تحطو في الويب، اش غادي دير ليه؟ غادي تمشي تكوديه، غادي تعطيه واحد الصيغه ديال HTML، غادي تحولو لواحد الرابط، داك الرابط غادي تكوديه بواسطه ال HTML languages، يعني غادي تكوديه بواسطه ال HTML Hypertext Text Markup Languages، غادي تكوديه وغادي تمشي تحولو لواحد الرابط، غادي تحطو تما، وديك الساعات اوتوماتيكمون غادي يولي في الويب. تري بيان. اون فوا تكليكي على داك اللين غادي يطلع لك داك لا فيديو ديالك، وطلع لك ديك التصويره اللي بغيتي تحطها في الويب. تري بيان. This means you can jump from one document to another simply by clicking on hotspots. يعني انه يقدر تنتقل غير بالكليكاج، كتدخل الويب كراك عادي، كتدخل الويب انت كتدخل الانترنت، كتنتقل من فيديو لفيديو بكليك، كتنتقل من اوديو لاوديو بكليك، من فايل بكليك، من ويب سايت، من الويب سايت حتى الويب سايت بكليك. دونك داكشي ساهل بزاف. تري بيان. شكون اللي يمكننا من انه نسهلوه؟ هاد لو بروسيسوس ديال ال HTML Hypertext Markup Language. تري بيان. هذا ما كيعنيش بلي ان كما قالوا لكم هنا this means you can jump from one document to another simply by clicking on hotspots. not هادشي ما كيعنيش بلي ان كاع الخوادم ديال الانترنت، كاع الانترنت سيرفرز هما واحد لابارتي ديال الويب. تري بيان. يعني انه ماشي انت كتسمع بالويب مثلا هاد السيت، ماشي هاد السيت انت كتسمع بالويب كتقول الويب هو الانترنت، لا، الويب هو جوستومون واحد لابارتي ديال الانترنت. حيت علاش؟ حيت يقدر نلقاو السيرفرز او لا الويب سايت، نقدر نلقاو الويب سايت اللي ما كينتميوش لهذا، اللي ما كينتميوش للويب، يعني ماشي عنصر من الويب، ولكن هما راه سو سون سيرفرز انترنت، يعني خوادم ديال الانترنت. اوكي. There are several applications called web browsers that make it easy to access the World Wide Web. Two of the most popular being Firefox and Microsoft's Internet Explorer. alors ملي خرج هاد الويب وملي خرج الانترنت باش يسهلوا الولوج ديال الانترنت او الولوج ديال الويب، اخترعوا لينا مجموعه من لي زابليكاسيون، مجموعه من لي لوجيسيال ديال الولوج الانترنت، من بينهم هذوك اللي كتخدموا بهم نتوما، اللي كاين في الديسكتوب ديالكم، في الواجهه ديال الحواسيب ديالكم، كتلقاو موزيلا فايرفوكس، كتلقاو مايكروسوفت كتلقاو مايكروسوفت اكسبلورر، كتلقاو بزاف، كتلقاو جوجل كروم، كتلقاو بزاف. هادو هما اللي زعما اللي الاولين كانوا فايرفوكس اند مايكروسوفت اكسبلورر، عاد جا جوجل كروم وهو اللي دابا الموست بوبولار. So a short story about the internet. قبل ما نبداو حنا نتعرفوا على هاد الويب، فاش غادي تخدم فيه مثلا، او لا اش غادي فاش غادي ندير مثلا، فاش غادي نستغلو، فاش غادي ينفعني، اجيو نعرفوا واحد بريف استوار، نعرفوا واحد لا بريف استوار على هاد الويب، على هاد الانترنت، فين جانا، شكون اللي اخترعوا، كيفاش تطور، وهذا. The origins of the internet. The origins of the internet are rooted in the USA of the 1950s. The Cold War was at its height and high tensions excited between North America and the Soviet Union. alors السبب ديال الاختراع ديال الانترنت هو ايش؟ هو انه من بعد ما انتهت الحرب العالميه الثانيه، الامريكان كانوا عندها ديك الساعات بزاف ديال القواعد الجويه والبحريه في مختلف البقاع ديال العالم. الوغ باش هي تبيرميت اسيوري واحد لا كومونيكاسيون اونطخ هاد القواعد،
اختارت انها واحد سيستم دو كومونيكاسيون اللي هو الانترنت. اولا جابوا هاد الانترنت ديك الساعات كان عباره عن حواسيب ضخمه وعملاقه، يعني كان التنقال ديالها اولا المونتاج ديالها كان صعيب، كان كياخذ شهور، يعني كان كياخذ ايام متعدده، كان كياخذ شهور باش تمونطي مثلا واحد السيستم، واحد الكمبيوتر، كانوا كيسميو الكمبيوترز، كانوا كبار ديك الساعات. هذوك الكمبيوترز هما اللي كانوا كيمكنهم من تبادل المعلومات مثلا بين القاعده وهذه القاعده. مثلا هذه القاعده كتكون مثلا مهتمه او لا محطوطه مثلا على هذه الحدود بين هذه الدوله وهذه الدوله، كنقل لهم المعلومات مثلا على الاوضاع بين في ديك الدوله وهذا وهذا، وديك المعلومات كيمشيو ديريكتومون للقاعده الرئيسيه اللي كاينه في الولايات المتحده الامريكيه. تري بيان. الوغ ديك الساعات كانوا تعرضات، كانوا تجسسات باش تحمي الولايات المتحده الامريكيه المعلومات ديالها وتحمي المصادر ديالها. اختارت انها دير هاد السيستم باش تحميهم من منافس ديالها انذاك اللي كانوا السوفييت، يعني الاتحاد السوفيتي. حيت في الحرب البارده، كانت الحرب البارده بين جوج ديال العناصر، هما النظام الرأسمالي للولايات المتحده الامريكيه وبين اياش، بين الاتحاد السوفيتي. الوغ باش تحمي هي المعلومات ديالها من الاختراق من طرف الاتحاد السوفيتي، اختارت انها دير هذا السيستم ديال الكمبيوترز، ديال السيستم دو كومونيكاسيون باش تحمي المعلومات ديالها. Both superpowers were in possession of deadly nuclear weapon and people lived in fear of long-range surprise attacks. يعني انه هاد القوى انذاك كانوا بيناتهم عندهم بجوج دوك الرؤوس النوويه، كانوا عندهم الرؤوس النوويه. الو كانت بحال الاحداث او الاحداث ديال دوك الفتره كانت ديما كتوحي بلي انها غادي توقع واحد الحرب عالميه ثالثه بين الولايات المتحده الامريكيه وبين الاتحاد السوفيتي، حيت كانوا بجوج كيمتلكوا من بين اقوى اسلحه الدمار الشامل. يعني كانوا ديك الساعات هما جوج بلدان اللي عندهم الرؤوس النوويه. At this time, computers were large, expensive machines exclusively used by military scientists and university staff. Alors في هاد المدة ديك الساعات computers were large، كانوا كيكونوا كبار بزاف وكيكونوا expensive، يعني غاليين بزاف، كانوا كيسواو الملايين ديال الدولارات. ديك الساعات كانوا فقط عند الجهات العليا، مثلا القواعد العسكرية، العلماء، وعند الجامعات الكبرى. دونك فايلا كتشوفوا هادو هما بعض التصاور ديال لي ماشين اللي كانوا ديك الساعات، لي كمبيوترز. فكما كتشوفوا هذا كيحاول ما عرفتش هادشي بالضبط، يعني باش مثلا تشوفوا شحال الحجم ديالو، الحجم ديال دوك الحواسيب اللي كانوا كيحملوا ديك الساعات. حيت ومازال هاد الحواسيب راه واخا تشوف الحجم الضخم ديالهم، راه الكميه ديال المعلومات اللي كيهزوها راه غادي تكون ضئيله مقارنه بالحواسيب ديال الحاضر ديالنا اليوم اللي كتهز آلاف وملايين ومليارات المعلومات والبيانات. The web as another world. الوغ غادي نشوفوا دابا الويب او الانترنت كعالم اخر، عالم اللي كينافس العالم ديالنا الحقيقي. In addition to the communicative and interactive features of the internet, it has now become a haven for all project owners across the world. يعني إضافة إلى من المميزات ديال التواصلية اللي كتمكنها هاد الانترنت أو هاد الويب اللي كيمكنها للمستعملين ديالو، ولا كيشكل واحد الميدان خصب لاصحاب المشاريع اللي عندهم لي زاكسيونير، اللي عندهم لي انفستيسور اللي كيستثمروا في مشاريع اللي هي رقميه واللي كتدخل بزاف ديال الفلوس. The world throughout the platforms it provides and the facilities that is characterized by, as it has achieved high numbers and high sums in all fields: commercial,
educational and health. يعني الى جانب دوك كما قلنا الى جانب دوك المميزات التفاعليه والتواصليه اللاسلكيه اللي كتمكنها هاد لو سيستيم، فاصبح كذلك ايضا ميدان للاستثمار، ميدان للمشاريع والاعمال والبيزنس، خاصه في شتى الميادين التجاريه والتعليميه، اضافه كذلك ايضا الى الميادين الصحه، الى الميادين الصحيه والاجتماعيه. We now find platforms on this virtual world that enable the owner of wealth, luxury, and in addition to the fact that they have become among the richest men in the world, and the best example is Amazon eBay. دونك فهاد المنصات كذلك اللي تكرياو في هذا العالم الافتراضي مكنوا من الاصحاب ديالها من الاغتناء، مكنوهم من من الثراء الفاحش، مكنوهم كذلك انهم يصبحوا من اغنى الاغنياء في العالم. فابسط مثال او لا ابرز مثال على ذلك مثلا ملي كنشوفوا المنصات ديال التجاره، ملي كنشوفوا مثلا امازون او لا ايباي، فامازون صبحت من بين اكثر واكبر الشركات دخلا في العالم، حيث ان الصاحب ديالها او الملك ديالها جيف بيزوس ولا كيتعتبر من اغنى رجل في العالم، حيث ان الثروه ديالو اصبحت كتقدر بمليارات الدولارات، يعني ماشي غير مليار واحد ولا جوج، يعني مليارات الدولارات. Web and digital business in Morocco. Now we will see the development of the digital businesses in Morocco. يعني غادي نشوفوا التطور ديال هذا البيزنس الالكتروني في المغرب، حيت فكما كتشوفوا اللي بدا بهذا الشيء راه هما الدول المتقدمه، يعني الولايات المتحده الامريكيه، الدول العظمى المتقدمه اللي عندهم ترسانات وعندهم بنيات الكترونيه قويه جدا. Like other emerging countries, Morocco has become an important center in digital business, from marketing, national and international commercial transaction and advertisement. And an important development has been noticed in the use of the internet, first by Moroccan. Now we will find that more than 80% of us browse it, which gave room for those with experience in the fields of e-commerce, e-marketing, in addition to the service provided by the electronic platforms. Alors, كباقي البلدان الاخرى الصاعده او لا في طور التقدم وطور النمو، فالمغرب صباح ولات عنده مكانه مهمه بين هذه البلدان، حيث انه علاش ولا كتعتبر واحد المركز رئيسي واساسي للبيزنس ديجيتال بيزنسز، يعني الاعمال الالكترونيه والرقميه، from مثلا من ماركتينغ، من التسويق الدولي او لا التسويق الوطني، المنتجات الوطنيه او لا الدوليه، المبادلات التجاريه الاخرى اللي كدار سواء في ارض الوطن او لا خارج الوطن، مثلا المبادلات الدوليه، المبادلات التجاريه الدوليه، وكذلك ايضا في الاعلانات، يعني الديجيتال ديجيتال ايجنسيز اوف ماركتينغ، يعني انه المغرب ولا عنده بزاف ديال هاد الايجنسيز اللي كيديروا الاشهار، اللي كيديروا لا بوبليسيتي الكترونيك، اللي كيديروا لا بوبليسيتي في لي سيت ويب، اللي في لي بلاتفورم، فولاو كيشكلوا واحد القاعده، واحد لا باز كي تري امبورطون من هاد الشركات اللي كاينين في المغرب. معلومة أخرى نزيدها أنه في هذه السنوات الأخيرة فالتصفح ديال الانترنت اللوطو ديالو ارتفع بين المغاربة، حيث ولاو أنه أكثر من 80% من المغاربة ولاو كيتصفحوا الآن الانترنت وعندهم دراية كيفاش يتصفحوها أو لا كيفاش يدخلوا يتواصلوا فيها. دونك ولات عندنا واحد الثقافة إلكترونية جديدة تري بيان، وهذا الشيء عطى واحد الفرصة لصحاب المشاريع، لصحاب الافكار، انهم يختاروا ويبدعوا في الافكار ديالهم، سواء في الميادين ديال التجارات الالكترونيه، الاي كوميرس، الاي ماركتينغ، وميدان تقديم الخدمات الالكترونيه. What should a beginner do to start in an e-business? Alors,
دابا هذا هو لاكس اللي جاي اللي غادي ندويو عليه ان شاء الله. ولكن قبل ما ندويو عليه غادي نعرف خصني نعرف واش هاد النوفو كونسيبت واش عجبكم ولا لا. الا عجبكم، الا كانوا فقط 5 ديال التعاليق اولا 5 ديال لي كومونتير بغاونا فيهم نزيدو ندويو على هاد اي بيزنسز، يعني الاعمال اللي هي رقميه، كي سوا الاي كوميرس، اي ماركتينغ، كيفاش دير الايجنسي اوف ماركتينغ، كيفاش بزاف ديال الحوايج. المهم هادشي اللي كيتعلق بالتجاره الالكترونيه، بالادز، بالدروب شيبين، اي ما له علاقه بالساس، اي ما له علاقه بهادشي ديال الكترونيكس سيرفيسز اند بيزنسز. الا كان شي واحد باغيهم فيمشي الكومونتير يكتب لينا من انه انتريسي بهاد المواضيع، باش ان شاء الله نبداو نخدموا هاد لو نوفو كونسيبت عليهم. الوغ ثانك يو، كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم. وكما قلت لكم الا بغيتوا نستمروا في هذا الكونسيبت وإلا عجبكم خبرونا بالاراء ديالكم وبالتعليقات ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا جيم